عشان صعيد بلا سرطان أجمل حاجة إنك تجري في الخير. اجري في الخير. عايزين نسبق بسرعة، عايزين نلحق مريض السرطان في الصعيد. كلنا في مستشفى شفا الأورمان بنجري لخدمته وعلاجه. اجري معانا في ماراثون زايد الخيري اللي هيجي لنا مخصوص من الإمارات لدعم المرحلة الثالثة من المستشفى. اجري وشارك بسهم الشفا ب 100 جنيه بس في زكاة أو صدقة جارية. شارك بسهم واحد أو أكتر أو باللي تقدر عليه. مستنيين دعمكم للمرحلة الثالثة من مستشفى شفا الأورمان، صعيد بلا سرطان إن شاء الله. يلا الحق شارك في ماراثون زايد الخيري 28/12/2018. اتبرع واتصل دلوقتي ب 19 4 55 يصلك من دونه لحد باب البيت.